شيخ بنغلاديش بيسوي دور شريف بالتليفون. لا هلا سيدي نورينا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبرك والعلم دافي البلاء والوباء والكهد والمرض والألم جسمه مكتوب مرفوع منقوش في الله والكلام سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافر ولا مصباح الظلم زمي الشيان شفيع الإيمان صاحب الحدود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق والمهراج صبره سدرة المنتهى مقامك وقوسين محبوب رب المشركين والمغربين جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنه مولى ومولى الثقلين أبو القاسم محمد صلى الله عليه وسلم بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستقون بنور جمال صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وحبيب قلوبنا بعد هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر لي ولوالدي ولمن توالد والاستاذ والشيخ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء والأموات إنك أنت السميع العليم يا رب العالمين. ربي أرحمهما كما ربياني صغيرا. ربي أرحمهما كما ربياني صغيرا. ربي أرحمهما كما ربياني صغيرا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا رحمة للعالمين. مرحبا مرحبا يا إمام المرسلين. مرحبا يا رحمة للعالمين. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا رحمة للعالمين. مرحبا مرحبا يا شفيع المذنبين. مرحبا يا رحمة للعالمين. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا رحمة للعالمين. مرحبا حلبي ربي جل الله ما بقلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله
حسبي ربي جل الله ما بقلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما بقلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا زيد يا زيد يا زيد يا جبار يا متكبر يا رب العالمين يا رحمن